مساء الخير، مساء الانوار داخل الوطن وخارج الوطن. اليوم جيت نشارك معكم ال détox ديالنا. اش كنحتاجو في هاد ال détox؟ كنحتاجو الماء، كنحتاجو تفاحة خضراء، وحبات الخيار منقيه على هاد الشكل، وكنحتاج الخس بعد ما غاسلاه ومنقيه. ها هو الخس، انا غادي نقطعو دابا. نتوما شوفوا بحال هكا نقطعو باش غادي نديرو في الخلاط. هذا هو ال détox ديالنا. كاين اللي كيديرو بالمعدنوس، ها بحال هكا. بسم الله، هكا. هذا غادي نقشر تفاحة، ها هي تفاحة غادي نقطعها، والخيار بحال هكا. نطحنوها حتى هي القشور ديالها، غير غادي نصغروا شوية الطريفات ديالها بحال هكا، نصغرهم. نقطع معكم هاد التفاحة ونرجع معكم. هانتوما نسيت ما قلت لكم الطريف ديال السكينجبير بعد ما قشرتوها، هو غادي نقطعو سكينجبير الخضر. هانتوما الماء، بسم الله، غنزيد صافي. دابا غادي نطحنو ونرجع معاكم. ها هو بعد ما طحنتو غنجيب الغراف ديالنا. بسم الله، على ريحه ديال السكينجبير ولا ارواح. هذا غادي نديرو في شي قرعه ونديرو في الثلاجة، كل مرة نشرب شوية. هانتوما كما كتشوفوا هذا هو ال détox ديالنا. بالصحة والراحة، حقكم في الجنة.